Ça va؟ كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ المهم اختي، انا يلاه كي فقت، لبست ولدي، قاديتو، ودابا غادي ندوز اختي باش نقاد راسي. ها ويلي يا ويلي اختي، راسي ثم نفسي ثم نفسي ثم راسي. انا اختي انا شوية الوقت لراسي. المهم غادي نغسل وجهي وندير ديك la routine ديالي ديال كل صباح. راكم عارفين، vraiment ما عندي حتى شي idée على كيفاش غادي يدوز ديال النهار اليوم اولا شنو غادي ندير. ما عارفاش بكل صراحه، والله ما عارفه البنات شنو باغا ندير كاع بالمره. المهم شنو ما كان راه غادي هانتوما غادي تشوفوا شنو ما درنا، غادي ن partager معكم. حاجة وحده اللي عارفه هي عارفه شنو غادي نطيب للفطور، لحقاش هادشي اللي تشهى راجلي وشهاني حتى انا، وقلت let's go نطيبوه للفطور. لا، بالنسبة شنو غادي يطرا، واش غادي نخرجوا واش لا، هذا والله ما عارفه شي حاجة البنات. المهم بقاو معايا اختي وما تمشيو فين، هذا ما كان. donc دابا غادي ندوز باش ندير la routine ديالي. دابا اختي راه ما تنديرش المكياج، درت غير blush liquide وعمرت هنا واحد الفراغ عندي في حجباني صافي، وغادي ن fixer حجباني صافي. تخيلوا هذا هو الميك اب اللي وليت كندير يعني في حياتي العاديه، كنت خارجه، كنت شنو ما كان. امتى كندير المكياج هكا مقاد؟ الا كنت عارفه راسي غادي نتصور برا، اولا غادي غادا لشي خدمه، اولا غادي ن déplacer عند شي ناس ولا فهمتي كنتقاد. اما ايامي العادية لا، ما تنتقادش. voilà، المهم شوفوا بنات، صافي. عرفتو هاد la crème تتعصب وحق، عرفتو جبهتي كتشقشق، جبهتي عامرة بال brillant. ما عجبنيش هاد la crème هذا، ما حملتو ما قبلتو. هاد la crème ما حملتوش ما حملتوش ما قبلتوش، ما عجبنيش. ماما كان عجبها، دابا نعطيه ليها، انا ما عجبنيش. كنت خديتو واش ما عقلتش 80 درهم ولا ما عقلتش البنات بشحال. ما ماشي حتى تما، ماشي c'est pas jusque là-bas. هذا عجبني، هذا كنت حاكمه عليه في الاول ما كانش كيعجبني هذا ديال La Roche-Posay، ولكن دابا عجبني، في hydratation ديالو زوينة. و déjà انا كندير هذا راه قرب يتسالى، هذا écran solaire و crème hydratante بجوج بيهم، جوج في واحد، جوج في ضربه، فهمتوا؟ صافي الكبيدات، دابا غادي نمشي اختي باش نقاد الدار وداك الشيء. البنات هنايا دورت شوية ديال الكفتة وشوية ديال الصوصيص. ها نتوما الصوصيص كنقطعو بحال هكا طريفات، كيجي احسن من انه يكون هكاك طويل، فهمتوا؟ هنايا درت بصله والثومه وجوج ديال الثومات، غادي نشحرهم في زويته بلديه وشوية ديال الزيت الرومية، غادي يتشحروا مزيان. عاد نزيد عليهم الكفتة والصوصيص ومطيشه، يعني غنديرهم sauce tomate. صافي الكبيدات، هنايا راني سالقه الروز وزدت فيه خيزو وزدت فيه بطاطا وجلبانه. عمر قالك ضروري، عرفتوا البنات انا غير وريتو هذا الروز، ولا كيقول لك كل نهار خاصني الروز، كل نهار خاصني الروز، وحتى في السحور كيتسحر به، كيعجبو. المهم دابا زدت فيه بطاطا، خيزو وجلبانه، وعاد غنديروا الطريقة ديال الروز. راه صوبوها البنات وعجباتهم. المهم الطريقة ديال الروز راني مخليها لكم في الفيديوهات الاخرين اللي قبل من هذا. غياكل ياكلوا الروز، جلبانه، بطاطا، خيزو، زويته بلديه وجبن. يلا بسم الله. غالي تيقول البابا با عن بابا الطوموبيل، وماما ميمه منمنه، ماما الماكله، ميمه منمنه. صحة لاحة، صحة لاحة. انا دوبي انا العسل. عسولة عسولة تيا زوينة زوينة حوية ابي وي وي وي. شنو هادي؟ شنو هادي؟ نتوما الكويدات ها كي كتجي دابا. هذا البنات كديريه هكا في الباكيت كيجي غزال، كتعمري ساندويتش في الباكيت كيجي غزال. صافي اختي والله الا عيينا في هذا الاخر ديال رمضان، صافي كيتلف لك الراي. ولكن حتى هذه وصفه زوينة، فيها بصله، ثومه، مطيشه مشحرين، وعاد sauce tomate وكفيته، ثومه، ال saucisse، على حسب انت شنو عندك. تقدري ديري la dinde، يعني انت شنو اللي متواجدة عندك في الدار، وكل واحد كيدير اللي كتب الله عنده في الدار كيطيبو صافي. فهمتي؟ هذا ما كان. هنايا البنات وجدت مطيشه، شلاضه، مطيشه، فلفله وشوية ديال المزاود، كتعجبني هكا في الفطور. voilà الكبيدات ما غنديرلهاش العطريه دابا، غندير لها غير شوية الربيع من الفوق، ما نديرلهاش العطريه دابا باش ما تطلقش الماء حتى يقرب المغرب عاد ندير العطريه ديالها. دابا الزينات غادي ندوز وغادي ندير واحد العصير ديال التشين. déjà انا عندي العصير، يا اختي كنت كنشرب داك العام، كنت كنشرب غير العصير ديال التشين في الفطور. دابا فاش كنشرب العصير ديال التشين بحال اللي كيضرني في هاد البلاصة هذيك، بحال اللي كيشويني في هاد البلاصة البنات، ما عرفتش علاش الصراحة، ما كانش يدير ليا بحال هكا. صافي دابا شنو اللي كنشرب؟ كنشرب هذا كيعجبني، وهذا يلاه كي خديتو، ولكن زعما فايته دقيقة هذا. المهم العواصر ديال الشرقي en général وصافي. دابا غادي نديرو التشين، هادشي اللي بقى ديال التشين باش ما يضيعش déjà، باش ما نضيعوهش اللهم نصوبوه. وبالنسبة للبنات لهاد العصاره هادي كنت خديتها من بريكوما، زوينة، فيها عام ديال ال garantie، ياك فيها عام ديال ال garantie البنات، وفيها جوج ريوسه، فيها هاد الراس الصغيور وهاد الكبير، جوج ريوسه. ها هو تيأذن. الله تقبل الله منا ومنكم يا ربي. عرفتو عييت هاد النهار، مفاصلي كيضروني والله القسم البنات، غالي ناعس. دابا غادي نصب الحريره، نصب العمر الحريره ماشي ليا انا، عزيز عليا تشرب سخونة، كنشربهاش دابا انا. وغنديروا les sandwichs. عمر جاب اللبن والعسل. نعم بين توحشت البين. ايوا صافي هذا ما كان الكبيدات. ما جبتش داك البنات، ميناتي مشات. شوفوا ما شاء الله تبارك الله، شوف. شوفوا شنو كيدير. شوف كلشي مشى وانا الجهد، انا عاد فطرت، الجهد باش نبقى نتابعه. زينات يا اختي. المهم خرجنا، ما صورتش لكم حقاش خرجنا هكا، فهمتوا، vite fait وعلى غفلة الصراحه. دابا غادي نخرج انا وعمر نتمشاو في واحد الجريده. اختي ولدي خليته مع ماما وغادي نخرجوا. جينا نشوفوا خالتي دغيا دغيا هكا، غير مجيه خفيفة وهي هذيك. نتمشى انا وعمر واحد شوية اختي في الجريده، نشم شي شوية الهواء ونرتاح باش دماغي يطفى، لانني vraiment اليوم كنحس براسي بحال stressée، بحال معصبة من شي حاجة بحال هكا. كانت جلسه حلوة جدا جدا مع القسم. شحال هادي ما خرجت انا وعمر، شحال هادي ما جلسنا هكا فشي بلايصه وكلينا وهذا. راكم عارفين دابا مع الوليد مع رمضان ما كنلقاوش كيفاش نديرو. ايوا صافي، هذا ما كان. Amis، ça va؟ كبقيتو؟ لاباس عليكم؟ Next day. فقت اختي، فطرت ولدي، غسلت المعينات. كانوا عندي واحد المعينات اختي ديال الفطور، ما غسلتهمش البارح، بقاو عليا. المهم فقت، كنت نقول لكم صبنتهم. فقت اختي، غسلت المعينات، قاديت الامور، صافي. دابا اختي غادي نمشي. عرفتوا عين فقت، صورت عليا ماما، قالت لي غادي تجي تفطري معايا. قلت لها لا، غير فطري راه عندي انا زعما عاد مقاد الفطور داكشي. قالت لي لا، دابا انا كنوجد، غير اجي. قلت لها صافي واخ. هي هذيك، غادي نمشي نقضي واحد الامور، غنمشي نشوف واحد البلانات الا لقيتهم وغندوز للمرجان، نتقدى شي حويجات الغالي ونشوف الحوانت اللي en face المرجان واش كاين شي حويجات هكا الغالي ولا لا. بغيت نشري ليه شي لعيبة هكا العيد جديده. Déjà يلاه كنت شريت له واحد اللبسه فيها 3 pièces، فيها شوميز وفوقاني والسروال. نشوف دابا زعما الا لقيت ليه شي حاجة هكا مغايرة ولا هذا نشوفها، ونشوف حتى ليا انا هكا بنت لي شي حويجات الرومي نجرقوها دغيا دغيا. ايوا صافي، هذا ما كان. المهم بقاو معايا وتمشيو فين. بما انني ما غاديش نصايب الفطور فبغيت نخرج هذيك نتلف الوقيته ونشوف واحد ال plan، باغا ناخذ فكرة على واحد ال plan ان شاء الله دابا ن partager معكم، ماشي دابا، ومن بعد عاد نمشي نشوف الحويجات. هي هذيك الكبدوس نتقدى لي ناقصني. بقاو معايا الزينات. احنا جينا، عرفتوا على الشمس راه ما يمكنش. عرفتوا انايا راه انا ما قدرتش. عرفتوا الشمس بزاف لواحد الدرجة ما يمكنش. الصهد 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 ديال الكسيوات ديال تيشيرت، وحق الله البنات واحد الحرارة راه جاب الله ما لبستش لولدي بزاف. ما انا ولدي مصهاد ما كيقدرش على الحوايج بزاف. المهم ن partager معكم خفا زربان اشنو شريت باش غادي بلتي شوية وغادي نمشي عند ماما. المهم انا نشارك معكم، نحيدو بعدا les couches ديال غالي، paquet ديال les couches ديال غالي. اندومي هذه ديال كروفيت، هذا ديال بيشاميل كنور، هذا زوين البنات. البنات اللي ما تعرفوش ديروا البيشاميل اولا شي مرة كتكوني مزروبه مع عادة كنتي ديري الطحين وكذا وكذا، انا صراحة كنت في الاول كنستخدم هذه وكنت كنستخدم ديال دامتي، ومن بعد انا كنعرف ندير البيشاميل ولكن كان عجبني هذا اكثر، كان عجبني هذا بزاف. واحد النهار وانا قلت والله تنصايب بيشاميل راسي صافي، ما بقاش ناخذ هادو، صايبته واعر يعني ولفت عاوتاني البيشاميل ديالي. دابا عاوتاني بغيت نجرب عاوتاني هذا، نرجع نولي نعاودو. مشهيه ندير به هكا شي حاجة genre شي كغاتان، شي pastitsio، شي لعيبة بحال هكا. داكشي خديتو، بغي نديرها لذيذه. داكشي خديتو. لقيت هاد la promo، جوج ديال هاد المطيشات ديال البيتزا. هذه البنات مبدله على الصوص مطيشه اللي كنعرفو ديال البيتزا. هذه فيها les épices، وحده فيها شنو سميتو، وحده طبيعية عادية ووحده فيها العطريه ديالها، العطريه ديال البيتزا. وحده sauce tomate عادية وحده sauce tomate بالعطريه. لقيت عاوتاني هاد la promo هادي فيها sauce algérienne و sweet chili sauce. ها هي البنات و sauce algérienne. كتعجبني هاد sweet chili، كنت خديتها واحد المرة كنت كليتها في واحد ال resto ديال السوشي وكانت vraiment حمقاتني، كانوا هما مصايبينها هما بيديهم، كانت حمقاتني. صافي من تما وهي كتعجبني، ولكن ما عمرني ما شريتها هكا كصوص، ما عمرني ما شريتها. دابا فاش لقيتها هكا برومو بجوج بيهم خديت هاد الجويجات. Thon. غندي وحده لماما لحقاش بغاتو، حديت البوكيات. هاد la sauce الحارة اللي كانت عجبتني وبارطاجيتها معكم، كتحمق كتحمق البنات. هادي extra hot sauce، عرفتو واعرة واعره. هنايا ال petit pain هذا الصراحة خديته غير باش عطيت لغالي petit pain تما فاش كنا كندورو جهة الجوع، عطيتو petit pain و صافي، وبقى هذا تا هو غادي نديه معايا للدار عند ماما. هادو les épinards. خديت الشامبينيون ما بقاش ليا. صافي، والفروماج. البنات، بغيت نقول لكم واحد الحاجه، واش تبغيو ندير لكم فيديو كندوق فيه هادشي ديال الفرماج؟ ماشي هذا، هادشي دابا اللي خديت راه قليل. يعني نجرب انواع ديال الفرماج ما عمرني ما جربتهم، ما عمرني ما جربتهم، ولكن نخليو حتى يخرج رمضان كان احسن. انواع ديال الفرماج ما عمرني ما جربتهم، غادي نمشيو غادي ناخذهم، منهم الغاليين ومنهم الرخاصين، المهم انواع ديال الفرماج ونجربهم معكم في شي فيديو ونقول لكم الراي ديالي، زوين، ما عجبنيش، سمياتهم، الاثمنه، الى اخره. تكتبوا لي في les commentaires واش عجباتكم الفكره. المهم هنايا خديت fromage fumé بالاعشاب، نشوف. هنايا خديت غودا بالبزار. هذا اللي خديت dinde fumée بالبابريكا. هذا fromage rouge طريف، وهذا المازدام. voilà لكم الخاتمة ديال الفيديو. المهم مشينا عند ماما، فطرنا، الحمد لله كلشي داز هذاك، شبعنا ضحك، شبعنا نشاط، وجينا. حتى جينا وانا كنشوف في الكروسه دغالي شي حاجه، شتي ال sachet ديال من، تنقول لك ماد لوستي، لحقاش لوستي مشات معنا للمرجان، نقول لك ماد لوستي نساتها. شوية نتفكر بلي انا راني شريت واحد la chemise ونسيت ما بارطاجيتهاش معاكم، خديتها من مروه. انا غنبارطاجيها معاكم باش نديرها في العلاقة ونديرها في بلاصتها. les chemises ديال مروه مزيانين، غير هما دغيا كيتكمشوا. شوفوا هانت دغيا تكمشات، شفتوا البنات؟ دغيا دغيا، عرفتي في البلاصة كيتكمشوا les chemises ديالهم. هيا جاية شوميز في الجين، هانتوما ال bleu مخططه، ال bleu blanc، جاية زوينه، داك ال bleu clair وال blanc. وها كيفاش جاية من التحت، شفتوا من التحت كتجي من القدام شوية قصيرة ومن اللور كتجي مستوره. هادي بشحال خديتها؟ ب100 وشي حاجه، ما عقلتش، 149، 150 درهم. ها هي هادي. شنو دايرة لها؟ انا واحد اللبسه في دماغي، دايرة sac blanc و des espadrilles في ال blanc و jean، bien sûr jean clair، غادي تجي زوينة اللبسه. دابا تكمشات تكمشات، غادي نرجع نطويها وخاصني ناخذ ديك الحداده، واحد الحداده حداده كيمكن لك تحددي بها الحوايج معلقين غير في اليد، غير باليد. هذيك مزيان، ديك الحداده كتعجبني الصراحه، هذيك خاصني ناخذها. صافي الكبيدات، هذا ما كان. عمر ناعس، غالي ناعس، وانا اللي فايقه بحال الجن، ولكن غالي يلاه دابا نعستو ورجع فاق وديتو معايا الكوزينه، غسلت شي ماعن وقضيت شي امور ورجع عاوتاني نعستو دابا. صافي هذا ما كان. دابا اختي غادي نمشي باش نضرب بن عيسى انا ونتكا في حالتي، وكنبغيكم بزاف بزاف القطط ديالي. بالنسبة للبنات اللي كيقولوا لي صفاء واش ما توجديش معنا للعيد، ان شاء الله حبيبتي العيد باقي شي شوية وغادي نوجد معاكم وغادي نقد معاكم شنو غادي نلبس في العيد، غادي نقد معاكم my skin care، كيفاش نتهلا في شعري، الى اخره. يعني غنبارطاجي معكم كلشي ان شاء الله، وكنبغيكم بزاف بزاف. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي.